السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي الكرام. طيب الله أوقاتكم بالخير، أدام الله علينا وعليكم الصحة والعافية. أحداث شبوة، ما أدراك ما أحداث شبوة. كثير من الناس في التواصل الاجتماعي الذي يمدح يعني مجلس الرئاسة، مجلس القيادة الرئاسي، والذي يذم والذي يخون والذي يعني متشنق والذي ضد والذي معاه يا جماعة الخير، كلنا نعرف بأن ما اليمن ليس لديها أي قرار. القرار في مجلس التعاون الخليجي بقيادة المملكة العربية السعودية والإمارات العربية المتحدة. نجلس نضج نصيح لشعب حق الصياح والبقبقة والبكاء، من لا يملك المال لا يملك القرار. يعني المجلس الرئاسي، يعني اليمن بشكل عام، ما يستطيعوش يغدوا أنفسهم أي مسؤول، سواء كان في الرئاسة أو في أي مكان. كيف تشتو مجلس القيادة الرئاسي اتخذ قرارات والأكل حقه يعني من السعودية، ما يستطيع يعمل شيء. نتحدى أي حزب يخرج ببيان رسمي يستنكر قرار مجلس القيادة أو يعني يرفض، مجرد استنكار، لا عاد يرفض، لا يرفض، يستنكر استنكار بس. تحداه لأنه عارف قيادة الحزب بأنهم عملاء، وأن القرار ليس يعني لم يصدر من مجلس القيادة. مجلس القيادة لا يملك شيء، لا من قريب ولا من بعيد، بما أن القرار اتخذ جماعي. القرار اتخذ جماعي من كافة الأحزاب، من كافة أعضاء المجلس الرئاسي. مجلس الرئاسي من أين أتى؟ من المؤتمر والإصلاح والاشتراكي الناصري السلف. ليش نزايد؟ ليش نكذب؟ خلاص، العليمي هو الخائن، أما البقية ملائكة. حزب فلان هو العميل، أما الحزب فلان فهم ملائكة. تضحكوا على من؟ على عامة الناس بس. الضحك بالفيسبوك، الضحك بالتويتر والتنظيرات لماذا لم يستنكر قيادة الأحزاب؟ هي المعنية. من هم المعنيين؟ قيادة الأحزاب. طيب يلا، قيادة الأحزاب يصدروا بيان، إلا صامتين. ليش؟ لأنه بطونهم مليئة، أياديهم ممدودة، آذانهم مفتوحة لسماع التوجيهات. اشعل يشعل، طفي يطفي. هذه هي قيادة الأحزاب. قيادة الأحزاب وجدت شعب مغفل، مواطن مسكين مغلوب على أمره، معبى خطأ، تعبية خاطئة. أحزاب تضحك لي على المجتمع. يعني ماذا قدمت الأحزاب؟ نستغرب. التواصل الاجتماعي يشعل شعيل. خلاص، العليمي ينفذ توجيهات الإمارات. ما هو أنا وأنت عارفين هذا الكلام، أنا وأنت عارفين هذا الكلام. لكن هل أنا وأنت نستطيع أن نغير شيء؟ كذاب. نحن نستطيع أن نغير شيء؟ ما نستطيع ولا نعمل شيء. ليش؟ لأنه أنت معبى خاطئ، معبى تعبية خاطئة. من وين؟ من قيادة الحزب حقك، بحيث تخمدك، تبرر لك بأن فلان خائن ودولة كذا خائن، دولة كذا. يا أخي قد كل شيء واضح. أنا عندي عقل وسمع وبصر. متى ما قرأت بيان حزب من الأحزاب
يدين ويستنكر بما يعني باتخاذ القرار هذا أو باتخاذ قرار. أنا أقول والله هذا الحزب تمام لديه الشجاعة وعنده وعي، لكن البقبقة وين؟ بالتواصل الاجتماعي. مجلس القيادة اجتمع كافة الأعضاء واتخذوا قرار. وين المشكلة؟ خلاص فلان مضحين، فلان مع الشرعية، فلان طيب خلاص. وإن كان توجيهات الإمارات أو توجيهات السعودية، يعني من متى احنا منفردين بقراراتنا؟ من متى منفردين بقراراتنا باليمن؟ من زمان. مش نستخدم الأساليب الخطأ وننتقد ونحن نعرف ما يدور. حتى الذي يكتب عارف ما يدور، عارف. لكن دائما القمر السياسي والتعبية السياسية، الأحزاب، تعبية الأحزاب لازم يعني تمشي أعضائها بهذا الخط، تشغلهم بالقيل والقال، تشغلهم بالتواصل الاجتماعي، وهي قيادة الأحزاب أينهم؟ تجدهم باجتماعات، تجدهم إذا مع من يدير الشأن اليمني. أنت هنا تبقبق داخل الواتس، داخل الفيسبوك، داخل تويتر. قيادة الحزب حقك تتغدى مع محمد بن زايد، مع محمد بن سلمان، مع تميم، مع الآخر تجي تقول لي أنت وطني. يعني الوطنية ما فيش حزب وطني، ما فيش حزب نابع من عمق الوطنية. كلهم عملاء، كلهم أداة للخارج. خلاص نجلس دائما وإحنا بالتخوين، ما نتخارج نهائيا. مستحيل نتخارج أو ننجز شيء ما دام. وهذه سياسة الأحزاب، وهذه ثقافتنا، وهذه لازم نرتقي، لازم نرتقي. بخصوص محافظة شبوة، محافظة شبوة ما يعني معروف عمله، معروف توجهاته، معروف بأنه من أين أتى، من أين كان عايش، ومتى أجا، ولماذا أجا. يعني حضر اليمن، معروف بأنه بتوجيهات، يمشي على خطة، ينفذ برنامج، ينفذ. هذه لا غرابة، ما أحد مستغرب على هذا الشيء، ما فيش حاجة جديد في هذا الشيء. لكن هل يعني هذا بأنه خلاص نقسم المحافظة نصين، نتخندق؟ هل قيادة شبوة في ذاك الوقت وقبائل شبوة ومناضلين شبوة، قيادة شبوة كامل، هل وقفوا وقفة رجل واحد واعترضوا على القرار في تكليف الوزير محافظ لمحافظة شبوة؟ هل هم كانوا غافلين عن ما يعني عن دور الوزير في حينه أو مهامه الذي موكل إليه من الخارج بتنفيذه في شبوة؟ كانوا غافلين عن هذا الشيء، لم يغيروا في الأمر شيء، ولا ما يستطيعون يسووا شيء. تم إقالة المحافظ وتعيين محافظ جديد، استلم وغادر المحافظ القديم بكل سلام، لأن الوزير يحمل مشروع، يحمل برنامج، يحمل
يحمل مهام لازم ينفذه، ولكن يعني متوقعين الناس بأنه لازم بيتصادموا مع ابن الوزير، فهذا الشيء متوقع، لأنه المحافظ يحمل مهام، يحمل برنامج. قيادات محافظة شبوة مناضلين وقبائل ذا عندهم هدف آخر، لا يمكن أن يتوافق ما يحمل الوزير من هدف وما يحمله مناضلين شبوة. لذلك ما في شيء جديد في هذا الشيء. الناس متوقعين بأنه الوزير بيفتعل أي مشكلة، بيفتعل كذا. في بعضهم يقول لك إقالة الوزير المحافظ هو الحل. يا أخي لا تستطيع، لا أنت ولا أحد، والله لا أحد يستطيع أن يقيله. قال لك يستطيع يقل، ما هوش لا أنا ولا أنت، معين من الإمارات لازم ترضوا بهذا الشيء، لازم تتوقعوا أي شيء. يكفينا تطبيل، وقفنا ضد طارق، وقفنا ضد الانتقالي، وقفنا ضد ما لم نستطيع أن نغير شيء. كذب. طاروا الناس من عدن، شردوا الناس من عدن، حاصروا الحكومة، قتلوا العسكر، قتلوا، ولا تغير شيء. ما في شيء جديد. ابن الوزير المحافظ أقال اللقعب، طيب أكيد بيقيله، بغض النظر كان صحيح كان خاطئ كان كذا تمام. هذه هي النتائج. لازم نقنع أنفسنا، لازم نشعر بأنفسنا بأن لا مناص ولا مجال بأن يعني ما نمشي إلا في عصا الخارج، نمشي في عصا الخارج، ما نمشيش من تلقاء أنفسنا. يا أخي ليش؟ خلاص أنا عارف إن هذا تم تعيينه من الخارج، عنده أهداف، عنده برنامج، أنا أساير الوضع، بس أساير الوضع، عندي رؤية، عندي هدف، عندي برنامج، أطرح برنامجي، أطرح كذا، أحاول سبحان الله إننا أستطيع نتقارب من أجل مصلحة المواطن. لأنه بالنهاية من أتى معين من الخارج جالس طول فترة الحرب ونفضحهم ونتناظروا والناس كذا، وقع يعني بيوم ليلة كذا ورضخت الشرعية من هرم الشرعية من عبد ربه إلى أسفل واحد، ورضخوا لهذا القرار. مستحيل إنك تواجهه ند لند، مستحيل، لأنه أنت متشعب أمامك عدو حوثي وهو الأهم، ومن خلفك ترسانة خارجية. لا تستطيع واحد يعني يقدر الموقف، واحد لازم يعترف بالحق، لازم ينظر للواقع. هذا هو الواقع. ما تستطيعش، لأنه قرارك ما هو بيدك. المساند لك هي السعودية، والسعودية هي راضي لما يحصل. ما إيش بتغير يعني من الواقع؟ ما تستطيعش تغير شيء. المجلس الرئاسي أتى بتوافق، فرض على الأحزاب السياسية، فرض على على القيادة الرئاسية، فرض على الشعب اليمني، فرض باتفاق من الخارج. تحياتي، لا أحد يستطيع أن طارق يوم الأول عدو، الانتقالي يوم الأول عدو، يوم الثاني
يحكم اليمن بتوافق الخارج. هل تم الاتفاق يمني؟ مستحيل. كلنا نعرف بأن لو اجتمعوا اليمنيين على قلب واحد وعلى كلمة واحدة واتخذوا مستعدين يتخذوا قرار شجاع واتفقوا اليمنيين كافة بشكل عام، لكن كل طرف كل حزب بيد الخارج، لا يستطيع أن يشخط كذا، يشخط بالقلم شخط ما يستطيعش إلا بالرجوع من الخارج. ليش نزايد على بعضنا البعض؟ ليش نكذب؟ ليش نعمل نفسنا أن احنا شرفاء بأن احنا كذب في كذب. الضحك يضحكوا على من؟ على المواطن الغلبان. الله، العليمي خائن، العليمي يخدم الإمارات. يا ابني لا ولا أنت نستطيع نهز شعرة من الإمارات. أنا لا أبرر الإمارات، الإمارات فرضت نفسه علي وعليك وعلى كل الناس، فرضت نفسها على بدعم دولي. كم صيحنا، كم عير، كم عانينا. ضربت الجيش، قيمت الطيران وضربت الجيش أمام العالم كله، أمام مرأى ومسمع العالم. مو تغير من شيء. إيش اللي تغير؟ إيش الذي تغير؟ أخذت سقطرى، أخذت ميون، إيش اللي تغير؟ طردت المحافظ وطردت دخلت الميليش يعني الانتقالي إلى سقطرى، وفرضت الانتقالي فرضت نفسها. من كان يتوقع بأن عيدروس الزبيدي أو طارق يطلع نائب رئيس الجمهورية؟ كلنا كنا نعلم بأن هذولا يعني أعداء الشرعية ضد الشرعية ضد كذا، يخدموا كذا يخدموا. وبالأخير توافق دولي، وفرض التوافق الدولي على من؟ على اليمنيين. ما تغير، ما هو اللي تغير. واليوم نكرر نفس الكلام. الله خلاص، الإمارات. ما عارف أنا وأنت عارف إن الإمارات هي السعودية، راضي وعارف بكل ما يحصل، لأنه لا نملك قرار أنفسنا ولا أي حزب يملك قرار نفسه. ولا حزب سياسي، أنت حزب سياسي مو فارح لي بالتقاسم فقط. من هو من الأحزاب الذي قال أنا يعني أقدم تضحيات وأناضل وأقدم كذا من أجل الوطن، ليس من أجل المناصب، وتنحى عن السلطة وجلس حزب وما زال مواصل النضال؟ من هم من الأحزاب؟ لكن تجدهم يتسابقوا على المناصب، يتسابقوا على التعيينات، يتسابقوا على كذا، والضحية أنا وأنت المواطنين فقط. قيادة الأحزاب منسقة ولها علاقات دولية، وأنا وأنت جالسين الإمارات السعودية. بما أنه قيادة الأحزاب يعني تتقول الإمارات، تتقول السعودية، تلتقي بالمسؤولين، تلتقي كذا، وتستلم الأموال، وتستلم التوجيهات، وتستلم فقط. وتحت يعني وقعلوا لك الأحزاب، وفوق هذا كله رجعت الأحزاب تشتغل ضد بعضها البعض، ورفع التقارير، يرفعوا التقارير على بعضهم البعض. كل حزب يرفع تقرير ضد الآخر للخارج. أين الوطنية؟ حزب وطني ضحى، ناضل، كافح، وجدوا في هرم السلطة، ولازم يشي يقنعنا بأنه الوطني. أم من الأحزاب الأخرى هم الخونة. يا أخي عيب، تضحك على من؟ أنت تضحك على من؟ يكفي ضحك. أنا عارف وأنت عارف بأن هذا الحزب وهذا الحزب وهذا الحزب وهذا هم أداة للخارج،
هم عملاء للخارج. أنا لا أقول لك إن في حزب شريف إن الحزب الفلاني، أنا أقول لك بأن الأحزاب كافة عملاء للخارج، يستلموا الأموال ويطلقوا التوجيهات وينفذوا الأوامر وينفذوا البرنامج وينفذوا كل هذا. ما فيش حزب أحسن من حزب. ولا تصدق حزبك بأن فلان خائن وهو على الملة، كذب. كفينا نستفيد من السابق، نستفيد من ذا السابق، نستفيد من السابق. ما هو السبب اللي وصلنا إليه الآن؟ هو هذا السبب، بأن نصدق الأحزاب، نصدق الأحزاب وبكرنا نعلم بالشارع من علم الأحزاب. خلاص، بما أنه مستحيل، لا يستطيع كذاب قيادة أي حزب لا تدين أو تستنكر أو بما يعني ما حصل وما يحصل في شبوة ومن قرارات ومن كذا ومن كذا، يعرفهم ذا عارفين إيش، ولا كلام، ساكت ولا كلمة. لكن الغباء في الأتباع، في البعاع غباء. قال لي خلاص نطبل الأكعب زعطان الوزير الدقبق يا أخي روح كذب في كذب. لو كان الحزب هذا أو الحزب هذا أو الحزب هذا، الأكعب أنا وأنت نعرف من ينتمي لحزب إيش، الوزير أنا وأنت نعرف من ينتمي لحزب إيش. لكن منه السبب؟ الأحزاب هي ما زالت تغذي الحقد والكراهية في أعضائها، لم يصف النفوس كده من الأخير. كل حزب يثبت وجوده ويثبت نفسه بأنه الشريف والنزيه، أما الآخرين ما عداهم ما كذب. خلاص تحصل هذا يطبلهم، هذا يطبل للبعاع وهذا يطبل للبعاع وهذا يطبل للبعاع. يا أخي خلاص سكينا، حسرنا، تعبنا. الخارج التوجيهات لمجلس الرئاسة، مجلس الرئاسة اجتمع بأعضاء، اتخذوا القرار، بقوا على الورقة وتحياتي أي خدمات. خلاص 1 2 3 في شيء بنوع قرب. هل بنستطيع أن نغير شيء؟ مستحيل. كذاب اللي يقول لك إنه يستطيع، ما فيش، ما مستحيل نحن نستطيع أن نغير شيء. نتعب أنفسنا، نتحمل الهم والتعب من لا شيء. خلاص ما فيش. اتوقعوا بيحصل أسوأ مما هو حاصل الآن، يتوقعوا كذا. فكر بعقلك من بداية الحرب إلى الآن، من أول ما تأسس المجلس الانتقالي إلى الآن، أتى بعد طارق، حصل مشادة، حصل يعني عراق، حصل وإحنا نناشد المجتمع الدولي. قيادة الحزب حقك تعرف بأن المجتمع الدولي هو الداعم الرئيسي لمن للإمارات. تستطيع، هل فكر بعقلك، هل تستطيع قيادة الحزب حقك أو قيادة الحزب هذا أو هذا أن تظهر أمام الإمارات وسياسة الإمارات بالمحافل الدولية؟ أتحدى، أوضح لك وأثبت لك بأنهم منافقين وأكبر عملاء وخونة. قيادة الأحزاب كامل، هل تستطيع؟ من هذا المنطلق جالسين يبثوا السموم، سموم الفرقة، سموم الحقد، سموم الكراهية، لأنهم مستفيدين. قيادة الأحزاب مستفيدة من جمع الإتاوات، جمع الأموال، جمع كذا التبرعات، جمع تعمل كيف على ظهري وظهرك. شوف في عمان تجد القيادات الأحزاب في السعودية في ده مجتمعين مع بعض، والله ما فيه من الشيء شيء.
يتغدوا سوا ويجلسوا سوا ويسولفوا سوا ويتراسلوا ويتمشوا سوا. قيادة الأحزاب اللي احنا مختلفين نحن هنا داخل الوطن على سياسة بعضنا البعض، حصلهم كل واحد يروح عند الثاني ومجتمعين ومتفقين ولا في شيء. هم المستفيدين، هم عارفين حجم الإمارات، عارفين حجم الإمارات بالمحافل الدولية، لكن هم عارفين حجمهم، هم عارفين حجمهم بأنه ما يستطيعوش غير يمدوا أيديهم بس يفتحوا آذانهم بس يبثوا السموم إلى الوطن فقط. أما أنهم بيخدموا الوطن في شيء يفيد المواطن يفيد الوطن مستحيل. أحزاب معهم الخطابات فقط، الخطابات والبيانات والحقد داخل، لأنه إذا لم يعني يستخدم السياسة هذه خلاص معناته ما يحتاجوش الخارج، ما يحتاجوا لمن برا، ما تنفعش أنت. إنه أداة، هو عارف بنفسه بأنه أداة للخارج، لكن أنت تشوفه ملاك لأنه دخل في عقلك هذا الشيء بأنه طاهر، هو شريف. أم من غيره وضو خوانا عملاء الله خلاص. تجدهم مشاركين على مستوى سوق القات، والله على مستوى البساطات، استغلال وشحن سياسي، حقد سياسي، شحن كراهية، شحن عداء، شحن. أصبحنا يعني ما حد يقبل الآخر، مشغولين كيف فلان موقع فلان، مراقبة فلان، عمل فلان، صنع فلان، بس شوف لافين وصلونا لافين. يعني بسبب سياسة الأحزاب وقيادة الأحزاب وصلونا إلى هذا الشيء. يعني أغلب الوقت نجلس نفكر مو قال فلان إيش عمل فلان، إيش صلح فلان، الحزب هذا مو قال هذا ذاك مو كيف اجتمعوا ممكن. شوف لها فين وصلونا. يعني بعدوا عنا العلم والتعليم، بعدوا عنا الطور. صحيح احنا في وضع حرب، لكن هذا هو الوقت الأهم، الوقت الأهم لشحن الشباب، شحن الناس بهذا المفهوم، مفهوم التآخي، التآلف، الود، يعني نبذ الخلافات، نبذ السياسة الحزبية. لكن لا يمكن أن يعني ينسوا أو يزيلوا من سياستهم هذا الشيء. ما فيش حزب وطني مخلص بامتياز يغذي أعضاءه بأن الأحزاب الأخرى هم الخونة، مستحيل، لأنه يعرف نفسه ويعرف سياسته بأنه عميل، بأنه خائن، عارف هذا الشيء. ولذلك من منطلق عمالته خيانته يشوف الآخرين نفس الكلام، والحزب هذاك نفس الكلام، من مجرد يعني من منطلق خيانته وعمالته للخارج يشوف الحزب هذا بأنه عميل وخائن، وهكذا. ما فيش حزب يقدم خدمة للمواطن، خدمة تفيد المواطن، تنسي الحرب الذي في عقل المواطن، تبذيل الشحن السياسي والحزبي من عقل المواطن. مستحيل تجد هذا اسمه الحزب، إلا دائما تغذية، دائما رمي الآخرين بالعمالة والخيانة، والظهور بجلباب الوطنية. بعيد، ما فيش حزب سياسي وطني، ولا نجلس نطبل، ولا نجلس نقول الحزب هذا والحزب هذا أو لا هذا أو لا. كلهم من كبيرهم إلى صغيرهم كلهم خونة الأحزاب السياسية في اليمن، كلهم أداة للخارج.
استغرب، الإمارات عملت، الإمارات صنعت، فلان يخدم الإمارات، فلان يخدم. يا أخي الإمارات وضعت نفسها بثقل خارجي، دعم وإسناد خارجي لا تستطيع مجابهته، لا أنت ولا أنا ولا حكومتك ولا أحد، لأنه ما معكش حق العشاء. أولا من منطلق بأن قيادة حزبك مادد يدها لهذا الخارج، وأي حكومة أي رئاسة تأتي من منطلق هذا العمل الخارج. مو الناس مش عارفين هذا الكلام، لكن بعض الناس غابين يعمل نفسه بأنه الله خلاص. يا ابني تتكلم باسم حزبك، أنت تتكلم باسم الحزب، أتحداك تنتقد الحزب. ليش؟ لأنه خلاص أنت مبرمج، أنت خلاص دغري مبرمج. زي قيادة الحزب حقك تتحداه ينتقدوا ممولينهم، كذب. كل الناس يعرفوا، وأنت عارف بأن هذا الشيء موجود وحاصل كل شيء. القرارات لم تصدر أحادية الجانب من أي انفرادية. القرارات تأتي بعد مشاورات، بعد اجتماعات مكثفة لمجلس القيادة الرئاسي، وأعضاء المجلس الرئاسي يمثلون الأحزاب أو نقول مندوبين عن أحزابهم، وأكيد تم التوافق على والتوقيع على القرارات. البعض يحمل رشاد العليمي المسؤولية. رشاد العليمي هو أحد أعضاء المجلس، أحد أعضاء المجلس. إذا كان العليمي وحده حسب اعتقادكم بأنه يخدم الإمارات أو يخدم السعودية أو يخدم فلان أو يخدم كذا، فالجميع مشارك في هذه القرارات، كافة الأحزاب مشاركة في هذه القرارات، ولا يوجد أي حزب، ما فيش أي حزب في اليمن نابع من معاندة الشعب اليمني أو من الساحة اليمنية كمستقل، يعني مستقل في قراراته، مستقل في تمويله، مستقل في يعني من ذات نفسه. كل الأحزاب اليمنية أتت متصدرة من الخارج إلى اليمن، متصدرة إلى الخارج، دعمها ماليا ومعنويا وسياسيا بالقرارات. ما في حزب أشرف من حزب. الأحزاب كلها دائما وأبدا من أول ما تأسست الجمهورية إلى الآن، باستثناء فترة حكم الحمدين الذي بدأ ينفرد بالحكم، يعني ينفرد بقراراته عن الخارج، يصدر قراراته، يتخذ قراراته من تلقاء نفسه بدون أي إملاءات، والنتيجة كانت مأساوية للشهيد الحمدي رحمة الله عليه. أما ما عدا ذلك فلا أحد يزايد على أحد. كل الأحزاب تستلم من الخارج، وكل الأحزاب تنفذ توجيهات الخارج وتتلقى الأوامر والتوجيهات، تطلق كل شيء من الخارج. لا أحد يقول بأن الحزب هذا شريف والحزب هذا. والسبب الرئيسي في اليمن بأن ما لا يوجد توعية حزبية، يعني كل حزب يحترم فكر ويحترم ثقافة ويحترم الحزب الآخر. لذلك تجد الأحزاب كل من يغذي أتباعه على الحقد والكراهية والتعصب والأعمال الحزبية. الحزبية هي وسيلة وليست، الحزبية ليست دين، هي اختلاف في الرأي، وكل حزب يقدم الأفضل للشعب كامل، وليس لأتباعه أو عناصره أو أعضائه. ما نجد في اليمن هي موجود شحنة حقد وكراهية من الأحزاب بعضها البعض. تجد هذا الحزب يشيد تمام
بنفسه بأنه هو الأفضل وهو الوطني وهو المخلص وهو المضحي، وكذلك تلاقي الحزب الآخر نفس الكلام بهذا الشكل. الأحزاب عندنا في اليمن بهذا الشكل، وأصبحوا أداة مرتهنين للخارج بسبب هذا الشيء. تجدهم يطلقوا وكل واحد يعني يكيل التهم للآخر، بينما تجد الجميع كلهم عملاء وكلهم أداة من أدوات الخارج، هم ينفذوا سياسة الخارج. الأحزاب اليمنية بشكل عام هم الذي ينفذوا السياسة الخارجية، والصراع هي ساحة اليمن والضحية المواطن اليمني. لا أحد يستطيع أن يزايد على أحد ولا ينكر هذا الشيء. ما يدور في شبوة هو ناتج بالسبب الأول، هي الهدنة التي يعني أوقفت الجبهات، جعلت الناس يتفرغوا للشحن السياسي وإعادة الماضي. هذا هو السبب الرئيسي. السبب الآخر هو كل جماعة وكل قيادة متخندق وراء فكرتها النضالية، فكرتها الحزبية، فكرتها تمام، يعني فكرة مقيتة. لا أحد يعني فاتح قلبه للآخر، ولا أحد يعني كل واحد يشوف نفسه أعلى مستوى. الذي يقول أنا ضحيت، والذي يقول أنا مناضل، والذي يقول أنا سويت، والذي يقول، بما أنه ليست التضحية بأن تتخندق وراء الحزب أو تتخندق وراء يعني منصب أو تتخندق. التضحية هي القبول بالآخر، التضحية هي يعني الشراكة، هي بذل العطاء، بذل الجهد لخدمة الناس، لخدمة المواطن. التضحية هي أن تتنازل عن سياسة حزبك من أجل صالح الوطن، من أجل صالح اليمن. مش خلاص قد ناضلت وضحيت وكل هذا. طيب الناس كامل ضحوا، الذي هو في نطاق الشرعية مناضل، يعني بمجرد أنه يشعر بالرعب إذا سقطت قذيفة، إذا شاف شيء، إذا هذا يعني خلاص ما ضحاش. أي شخص خاصة في المناطق الملتهبة أو المشتعلة، يعني في نطاق الشرعية، جالس في ظل هذا اسمه في ظل لا أحد ينكر تضحية الآخرين، ولا أحد يعني يستطيع أن يجاهد على من ناضله.